أيها الحاضرون الكرام، وبعد ذلك أنا أدعو أمامكم الأخ عبد الواحد الفرنبي أن يأتي إلى المنصة ويخطب حول موضوع المحدث الجليل الشيخ ولي الله الدهلوي حياته وخدماته، فليتفضل مشكورا. إني أتشرف بحمد الله العظيم الذي أعطى عباده قوة دحض الأباطيل، وأحظى بالصلاة والسلام على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم الذي تخلق بأخلاق الله تعالى وكان على خلق عظيم، وعلى آله الطيبين وأتباعه الطاهرين إلى يوم الدين. أما بعد، فحضرة رئيس الاحتفال المبجل وسادة العلماء والطلاب الأعزاء، إني أريد أن أتحدث بين أيديكم عن حياة الشيخ الجليل الإمام الكبير المحدث العظيم الشيخ ولي الله بن عبد الرحيم الدهلوي رحمه الله تعالى. فألتمس منكم أجمعين أن تستمعوا إلى كلمة الوجيزة وتشجعوني على ذلك في هذا الحفل الميمون. سادتي وخلاني، إن الهند أنجبت في كل عصر من عصور التاريخ الإسلامي بها رجالا وأبطالا في كافة الميادين أدهشوا العالم بمآثرهم وبطولاتهم وخدماتهم وعلو باعهم في وسعة نظرهم وغزرات اطلاعهم على علوم الكتاب ومعارف السنة. وكان على رأس هؤلاء العلماء الأبزاد العباقرة الشيخ الجليل العالم البارع المحدث الكبير صاحب التصانيف الغالية النافعة الفريدة وصاحب الأسلوب البديع المتزن في الخلافيات الفقهية الشيخ ولي الله الدهلوي تغمده الله بواسع مغفرته. إخوتي في التوحيد، ولد الشيخ ولي الله الدهلوي في أسرة عريقة في المجد والشرف والعز والكرم والعلم والفضل، وقد كان تشرف أبوه بالمشاركة في العلماء البارزين الأبزاد الذين ساهموا في إعداد موسوعة فقهية شهيرة بالفتاوى الهندية. إخواني، ولذلك لا تزال أرجاء بلاد الهند وأجواؤها تستفيد إلى يومنا هذا من كلمات الإسلامية الإصلاحية، والمكتبات الإصلاحية الإسلامية تزدان بمؤلفات الحافلة بغرر المعاني ودرر الحكم وآثاره القجمة. وحالفه التوفيق في أن يقوم بإعداد وتربية جيل جديد منصهر في بوتقة السيرة النبوية والأخلاق الفاضلة والتوكل على الله، كما أنه أنشأ أسرة كريمة. إخوتي ورفقائي، هذه الكلمات المقتبسة من كتب الشيخ ولي الله الدهلوي رحمه الله تعالى تدل على إجلال العلماء والفقهاء الذين اشتغلوا بالأحاديث النبوية الشريفة واستنباط المسائل الفقهية منها. فكيف يجوز لنا ولأمثالنا الوقوع في الأئمة المبجلين والنيل من سيادتهم محطة أنظارهم وغزرات اطلاعهم بالانتمام إلى الشيخ ولي الله الدهلوي رحمه الله تعالى؟ فيجب عليهم وعليكم أن تنتهوا عن هتك أراضي الآخرين. أخيرا أدعو الله لي ولكم ولجميع المسلمين وتوجيه الشتائم إليهم أن يقدر لنا جميعا الفوز في الدنيا والآخرة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.